السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من دورة الأجهزة الدقيقة. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن معايرة مفتاح الضغط بريشر سويتش. مفتاح الضغط هو مفتاح يستخدم في التحكم في تشغيل وإيقاف شيء ما، على سبيل المثال موتور طلمبة عند نقصان أو زيادة ضغط المائع داخله. ويوجد أنواع تتعامل مع ضغوط الهواء أو الغازات أو السوائل، أي أنه عند نقصان الضغط مثلا يغلق نقاطه، وعند زيادة الضغط يفتح نقاطه أو العكس، وذلك حسب النوع والتطبيق. وزي ما حضراتكم شايفين في الرسم التوضيحي للبريشر سويتش، هو عبارة عن بيستون أو دايفرام، صامولة لضبط الضغط المراد قياسه، مايكرو سويتش مزود بثلاث نقاط، نقطة مشتركة، نقطة مفتوحة، وأخرى مغلقة. عندما يرتفع الضغط يرتفع العمود ليضغط على المايكرو سويتش ليغير وضع نقاط التلامس. خطوات معايرة مفتاح الضغط: في البداية يجب قراءة لوحة البيانات الخاصة بالمفتاح ومعرفة بعض المصطلحات الهامة التي لا غنى عنها، وهذا ما سوف يتم إيضاحه نظريا وعمليا. set point هي قيمة الضغط التي يحدث عندها تغيير لحالة المفتاح. زي ما حضراتكم عارفين، المفتاح فيه 3 نقاط للتلامس: نقطة مشتركة، نقطة مغلقة، نقطة مفتوحة. في حالة السيت بوينت بيتغير وضع نقاط التلامس، إذا كانت مفتوحة بتغلق، وإذا كانت مفتوحة مغلقة بتفتح. ريست هي قيمة الضغط التي يعود عندها المفتاح إلى وضعه الطبيعي. إذا كان وصل في حالة السيت بوينت وأغلق نقاطه، في حالة الريست بيتغير ويفتح نقاطه. نورمال ستيت هي حالة نقاط المفتاح عند الضغط الجوي، عادة ستكون إما مفتوحة أو مغلقة، يعني هتلاقي الكونتاكت بتاعته يا نورمالي اوبن يا نورمالي كلوز. توليرانس هي القيمة المسموح بتغيرها عند قيمة الضبط. يعني معايا بريشر سويتش السيت بوينت بتاعته 8 بار، في سماحية ل1/10 بار، يعني لو جه 8.1 مسموح بيها، 7.9 مسموح بيها. repeatability التكرارية هي الاقتراب من القيمة المتفق عليها للنتائج المتكررة. يعني معايا بريشر سويتش عملت له معايرة 5 مرات، في كل مرة بيديني قراية مختلفة. يعني مرة بيديني 8 بار، ومرة بيديني 8.1، ومرة بيديني 7.9، مرة بيديني 8. في كل مرة بيديني قراءة مختلفة، ده طبيعي. تريب تايب هو الاتجاه الذي ينبغي أن يحدث التغير لحالة المفتاح. إذا كان تريب تايب منخفضا، وهذا يعني أن تغيير الحالة يحدث عندما ينخفض الضغط. يعني إيه تريب تايب؟ يعني لو قلت لك لو بريشر سويتش، لو بريشر سويتش يعني السيت بوينت بتاعته بتتحقق وانا نازل بالضغط، مش وانا طالع. يعني وانا بنزل بالضغط بتبدأ السيت بوينت بتاعتي تتحقق، وده هنشرحه عملي ان شاء الله. طيب، تريب تايب مرتفع، وهذا يعني ان تغيير الحالة يحدث عندما يرتفع الضغط. يعني بيتغير وضع البريشر سويتش او وضع نقاط التلامس لما الضغط بيعلى معايا. ديد بانت هو الفرق بين قيمة الضبط ونقطة إعادة التشغيل. هو الفرق بين الست والريست، بيبقى في منطقة كده بين الست والريست،
دي بنسميها الديد باند. زي ما حضراتكم شايفين الكيرف بيبدأ يطلع يوصل للسيت بوينت، يبدأ يغير المفتاح وضعه الى اون حتى بيوصل لنقطة الريست اللي هي نقطة اعادة ضبط، بيوصل لوضعه الطبيعي ويرجع تاني ياخد وضعه. بنسميها ديد باند او هيستريسيس. الرينج هو النطاق المسموح به لأقل وأقصى قيمة للضغط. يعني بقولك معايا بريشر سويتش الرينج بتاعه من نص بار ل10 بار، هو ده الرينج. بروف ده الضغط الأقصى الذي يمكن تطبيقه على مفتاح الضغط دون التسبب في ضرر لا يمكن إصلاحه، وعادة ما يكون 150% من مقدار الضغط الأقصى للحساس. ودي لوحة بيانات خاصة ببريشر سويتش. الرينج بتاعه 140 بار، بروف 827 بار، والديد باند هنا اهوت 13.8 ل 27.6 بار. معانا تجربة عملية ان شاء الله. هنعاير هاي بريشر سويتش، مفتاح الضغط العالي التريب تايب بتاعه هيكون هاي. ودي لوحة البيانات بتاعته. ده الرينج 140 بار، بروف 627 بار، ديد باند 13.8 ل 27.6 بار. السيت بوينت بتاعته هتكون عند 100 بار. الأدوات المستخدمة ديجيتال مالتيميتر وبريشر كاليبريتور. النهاردة هنتكلم عن معايرة البريشر سويتش. وزي ما احنا شايفين هو بسيط جدا، مفيش أي حاجة. هو عبارة عن بيستم داخل اسطوانة، وفيه سبرينج، وفيه adjustable nut عشان تزود القوة على السوستة بحيث ان هي تعلي الضغط او تخفضه. في النهاية اذا كان الضغط اقوى من ضغط الياي بيتغلب وبيبدأ يضغط على المايكرو سويتش ده. ودي فكرة البريشر سويتش بكل بساطة، مع اختلاف اشكاله طبعا. بس معانا بريشر سويتش هنبدأ نعايره النهاردة ان شاء الله. والبريشر سويتش في البداية خالص لازم تبص على النيم بليت بتاعته. عندنا معانا الرينج بتاعنا 140 بار، وده نوع الدايفرام، وده السيريال بتاعه، ودي البروف 827 بار. وفي معانا الديد باند من 13.8 ل 27.6. وهنبدأ المعايرة. طبعا قبل ما نبدأ المعايرة هنشوف السويتش معمول له كاليبريشن عند كام. وهو معمول له كاليبريشن هنا بقول لك سيت ات 100 بار. اوكي. ومعانا adjustable nut دي اللي هنظبط منها السويتش. وادي نقطة التوصيل، واحنا وصلنا هنا على الكومن والنورمالي اوبن. ومعانا الديجيتال مالتي ميتر، وهنبدأ نوصل. بريشر كاليبريتور، هقفل الفنت وافتح بلف العزل واضغط.
زي ما احنا شايفين السيت بوينت بتاعته عند 90 بار، عند 100 بار اسف. وهنبدأ نحقق الريست بتاعته. طبعا الريست احنا ما نعرفش كام، فهنبدأ ايه، نفتح الفنت نحركه بالراحة ونبدأ نشوف الجيج تاني. الريست بتاعته عند 91 بار، وده الديد باند بتاعه كده 10 بار. وهنبدأ نغير السيت بوينت بتاعته وهنخليها عند 90 بار. هنبدأ ننزل السيت بوينت بتاعتنا من هنا، استخدم مفك. طبعا زي ما انتم شايفين انا بشتغل بصعوبة لاني سايبه مضغوط، فلازم انزل بالضغط الاول وبعد كده ابدأ اشتغل بكل سهولة. هجرب تاني، ابدأ اضغط واشوفه هيحقق قد كام. كده حقق عند 90 بار، وهبدأ اشوف الريست بتاعته هتيجي عند كام. تمانين بار، دي الريست بتاعته. الديد باند بتاعته كده 10 بار. هبدأ اقلل سنة بسيطة لانه كان عنده 91 بار. هضغط تاني. عند 90.3، وده رينج مقبول لان احنا بنجرب ومش مرتبطين برينج معين. وهنبدأ نعمل ريليز للضغط عشان نشوف الريست بتاعتنا هتيجي عند كام. عند 80 بار. وهنعمل ريليز للضغط عشان نقدر نفك البريشر سويتش بتاعنا بأمان. ومعانا تجربة أخرى، مفتاح الضغط المنخفض لو بريشر سويتش تريب تايب لو. ودي لوحة البيانات الخاصة بيه. الرينج من 1 إلى 50 بي اس اي، أو من بوينت 1 إلى 3.4 بار. بروف 75 بي اس اي أو 5.2 بار. الأدوات المستخدمة ديجيتال مالتي ميتر وبريشر كاليبريتور. تمام. معانا دلوقتي لو بريشر سويتش. اللو بريشر سويتش هو
معايرته ما بتختلفش عن الهاي في اي حاجة، غير ان انا بعاير وانا نازل. في البداية خالص بجيب الريست بتاعت السويتش، وانا نازل ببدأ اشوف السيت بوينت بتاعته. وهنبدأ معايرة بلو بريشر سويتش، وهو طبعا له رينج. وزي ما احنا عارفين لازم نبص الاول على النيم بليد بتاعت السويتش. الرينج بتاعه 1 to 50 PSI، اللي بتعادل 0.1 ل3.5 ل3.4 بار. تمام. وده طبعا البروف بتاعه اللي هو اقصى رينج يقدر يتحمله من غير ما يجراله حاجة، اللي هو 75 PSI او 5.2 بار. اكتر من كده هيحصل مشاكل يعني. وهنبدأ على بركة الله. طبعا زي ما متعودين معانا 3 نقط: common، normally open، normally close. common، normally open، normally close. هنوصل الابو بتاعنا على الكومن والنورمالي اوبن. وهنبدأ نضغط عشان نشوف الرينج بتاعه عندي كام. كده احنا وصلنا للريست، هنشوف دلوقتي السيت بوينت بتاعته عند كام. السيت بوينت بتاعته عند 2 بار فولينج. هنبدأ نغير السيت بوينت بتاعته، هنخليها 1.9. معنا الادجستبل نوت، هنبدأ نغير طبعا انا كده عليت بالسيت بوينت. كده دي كانت ريست، وادي السيت بوينت بتاعتي عند 1.9. هنعيد تاني عشان الجهاز بتاعي. كده 1.9 ريست، 1.9 سيت بوينت. انزل بالضغط واعزل الجهاز بتاعي بأمان. طبعا زي ما انتم شايفين احنا عندنا اكتر من نوع من بريشر سويتش واكتر من شكل، لكن في النهاية المبدأ واحد: adjustable knot. بربط عليها، اعلي الضغط او افكها اقلل الضغط. كل السويتشات واحدة، نفس المبدأ. ليميت سويتش، نفس الفكرة. وطبعا المعايرة مش هتختلف كتير من سويتش الآخر.
كل السويتشات واحد، نظرية العمل واحدة، ولا بيختلف الشكل، بيختلف الاسم، لكن في النهاية هو سويتش عبارة عن بستون، ليميت سويتش، adjustable nut. بتمنى تكون الحلقة عجبتكم، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.